عندي تصويره نحبك تشوفها، قل لي الوجه هذا بشنو يفكرك، تعرفه ولا؟ والله ما نعرفه، والقرآن لا نعرفه. rappeur معروف. ما نعرفهمش، انا ما نسمعهمش، ما نسمعهمش. سمارة هذا. مرحبا به، اما انا ما نعرفوش، والله ما نعرف. انت صرحت قبل مع بيا الزردي وقلت ما نعرفوش، كيف تصريحك اثار ضجه وقالوا كيفاش ما تعرفش سمارة؟ يا اخي كيفاش ملزوم عليا باش نعرف انا؟ اسم كبير في البلاد معروف. يا ربي يعاونه، ان شاء الله ديما يكبر. اما انا بالنسبة لي انا ما نعرفوش. انت ما تعرفوش، هو جاوبك في فكرة سامي الفهري، نسمع. هاني جاوبني، مرحبا. نور الدين كحلاوي. باهي. فنان الشعبي. تعرفوا ولا لا؟ نعرفوش. تعرفوش؟ كما قال ما نعرفوش، انا ما نعرفوش. وجعك لما قال ما نعرفوش؟ ما وجعنيش، ما فهمت. يعني فنان في الكبرى هذيك، يعني فهمت، يوصل انا نجي ولده الساعة. normalement يقول كلمة باهيه اول حاجة. قد يكون بالحق. انا حسيته حافظ درسه الساعة، فهمت؟ قد يكون بالحق ما يعرفكش سمارة، معناتها راجل كبير في العمر. هاك بنته تعرفني. باهي، donc هوني هذا تصريحه في فكرة سامي الفهري، قالك من المفروض تقول كلمة باهيه، وكيف هو زاد قال كي انت ما تعرفنيش انا ما نعرفكش. يا خويا ان شاء الله ما نعرفوش بعضنا. هكا ان شاء الله. هكا تقول سمارة؟ هكا شنو هكا يا رسول الله؟ انا مانيش راجل كبير، عمري 80 سنة انا. غاضتك الكلمة هذه. مانيش عارف انا راجل، ان شاء الله بنكبروا في طاعة ربي ان شاء الله. مش كبير، عمري 80 سنة انا ولا 70 سنة. لا هو يقصد معناه من جيل مختلف. بعيد عليه. انا نغني في جو، يقصد هادي. انا نغني في نهج وهو يغني في نهج، بعيد بعاد على بعضنا. تنجموا تتلقاو. نتلقاو فاش؟ غنى مع لطفي بوشناق اخر مؤخرا. يغني حتى مع محمد عبد الوهاب، ربي يعاونه. ربي يعيني. انت ترفض تغني معه لو كان يقترح عليك؟ شكون؟ مرحبا. سمارة. يا ولدي مرحبا باللي جانا، نغني على روحي. تغني معه؟ نغني مع كل، ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل. c'est bon. اليوم وليت تعرفوا، زدت تعرفتك به انا اليوم، تو بعد نسمعك اغاني في الكواليس، وعلاش لا ثاني تجيو لي بعد لطفي بوشناق يكون معاك انت. مرحبا. هاي ياسر. ديما نحب نرجع العلاقات في برامجي. تعجل العلاقات وتشعل منها. نرجع العلاقات مهم برشا هذايا بين الفنانين. وتوا باش نسمعوا اغنية حكايات الليل، خلينا نبدلوا شوية الجو وراجعين. صبرنا ياسر كايننا ما صبرناش، صبرنا ما صبرت ثنية عن الجاي عن الماشي. صبرنا ياسر كايننا ما صبرناش، صبرنا ما صبرت ثنية عن الجاي عن الماشي. في أول الليل ونقول يا مرحبا بالليل، نجدد الحب والوينين. فماش من يركب الخيل، فماش من يركب الخيل، مولوع بالزين بالا شوق الخناق ونسهر الليل، شوق الخناق ونسهر الليل، ونحظم راس الوسادة. صير فيه والطقس جميل، مرة انا خارج في الليل، صير فيه والطقس جميل. حكايات الليل. هيا نمشوا للفيان، مشى في بالي الصغر حلال. هيا نمشوا للفيان، مشى في بالي الصغر حلال. الدنيا خويا حكايات، اللي جرالي مش شوي. هذه حكايات الليل. نلقاها عكاية وخير، وانا ماشي اللغني نلقاها عكاية وخير. واحدة تمشي والاخرى تجي، بلاهم يا جماعة مقوى. هذه حكايات الليل. حكايات الليل. ومروح من سيدي البحري وما تعدى فيها صغري. ومروح من سيدي البحري وما تعدى فيها صغري. جميلة والله تريح فكري، ماضي معاها ما ننساها. هذه حكايات الليل. حكايات الليل. زرتيا وخيني ونفلت. مرة نقول غايل أحمد، زرتيا وخيني ونفلت. اللي بالبوليس اتحسب عن واجب خونا شكرنا. حكايات الليل. هاي وهاي هاي حكايات الليل، هاي وهاي ما تصدق إلا ما ترى، ما تصدق إلا ما ترى، ما تصدق إلا ما ترى.